قهرني، خرب عند النقز اقسم بالله. حاولت اغش في اللي فيه الكفاية بس لم تزبط. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map ماريو، فان شاء الله تستمتعون بالمقطع. لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، اشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، اغلبكم ما اشترك فاشترك وفعل زر التنبيهات اهم شيء. وكود ال shop لا تنسونه، كل 14 يوم ينشال، فدائما اقول حط كود ما حد يحطه يعني. فكود 3 احرف BSL، شوفوا تحت سواء اكسب. واذا تبغى تشتري شيء عاد شكرا لك، يعني مثلا هذا ولا هذا ولا اي شيء. فخلونا نبدا المقطع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم معي دحوم، راح نلعب map ماريو. يا هلا دحوم. هلا هلا. map ماريو Death Run. Welcome to ماريو Death Run، there are 8 level. اوه 8 ليفلات ال map، حلو حلو حلو. يعني ما راح يكون طويل مرة. حلو، تحمست بدايته حلو. انا وياك كلنا الى مترنا. دعاء السفر، دعاء السفر شباب. هدي هدي، لا تستعجل. هدي لا تستعجل. الثانية، الثالثة، والرابعة، حلو، الخامسة، السادسة. الله، سويت دحوم. يلا وراي انت. حلو حلو، هلا بالفوز. شوف ديم الحركة هنا هنا ديم والله قدام، معطينك زي الحفرة حقته ديم. انا طريقة ماريو. If you can't get back the level I made a level skip for you guys. Go right side and follow the grass. والله هذا احسن map اللي يسوي زي كذا يا اخي، عشان اذا في ناس ما يعرفون يسوون ال level هذا يقدرون يعدون. هذه كيف الحين؟ اوه لا بعيدة والله. لازم انزل على تحت ولا؟ ايه سويتها انا من فوق، بس ارجع ورا شوي وخذ لك نقزة. بسم الله يا رب يا رمانو. والله ماخذ عزم مدري ايش اخر شيء كذا. اوه سويت. اما سويت دحوم. لا مو كلها مو كلها. لا تدري، شوف شوف الاخبار هناك تزحلق. واي وش ذي؟ اشوف شيء في الهواء صغير، وش ذا؟ شلون بنطلع ليه؟ لا والله صعبة سلوم، والله صعبة. لا تيأس ابدا، سوف نحارب العالم من كل الشرور. تن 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 موته. جبت هذه. انت خذ لك عزم، خذ لك عزم. لا نطيت زيادة، نطيت على بالي انه ما بوصل يا شيخ. طم الحالة. اخ ما هي بصعبه، ما هي بصعبه. هذه مو بصعبه، بس راح كمل لقدام. حلو، اللي بعده، اللي بعده هذه ما جبتها ولا مرة. okay جبت كيف هذا؟ عادية. انتبه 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 انتبه، اللي قدامك الحين ايش تسوي؟ تتزحلق وتطيح على الكفر، فهمت كيف؟ والكفر هذا بيوديك هناك على واحدة، لازم تركز تجيبها صح. لا لازم تكون متزحلق من ورا. طيب في مكان يمين. طيب المفروض اني اطيح، المفروض اني اطيح، اجرب اني اروح يمين. يا اخي في عشب يمين وفي اشجار يسار. إيه عندك عندك. يلا اللي بعده، اللي بعده يا شباب، اللي بعده ان نستطيع. ايوه شوف شوف الحديدة هذه. ايوه okay وين رايح؟ الو رحت يسار. ما اتوقع عندك تسوي شيء. خلاص راح انتحر. Skip for لويجي، خلينا نسوي skip for لويجي. شوف شوف شوف، طالع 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 هنا. وينك؟ كذا صعبة صعبة، توقف على كذا نقطة صغيرة. أهم شيء سويناها easy. اخذنا كل ال token أهم شيء. والله ما بالله قوة skip. باقي واحدة ما خذيتها، ايش اسوي؟ ارجع. بسم الله. هلا بال stage. اوه في skip بعد، يا ساتر. هو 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 جبتها صح. Holy moly. Wow easy. اما عاد من اول مرة. لا ايه خرب النكس، خرب النكس سلوم والله غش. طيب لا تخبط المايك. والله سويتها صح. ايه رجعني يعني اللي قبل. والله قهر. لا نطيت يا سويتها صح. وش رايك اهوش الفخوخ اللي تحت وامشي بس؟ هذا اللي بيصير والله، بسويها انا سويتها صح والله. وصلت اقول خلاص قدامي الفوز، لا نموت مع بعض، ترى رجعني اللي قبل. اما شينا. ايه قهرني، خرب عند النقز اقسم بالله. حاولت اغش في اللي فيه الكفاية بس لم تزبط، والله لم تزبط. الو كمل كمل. Okay هذه تو رميتها هنا دخلت جوا، ما ادري ليش. هذا المشكلة. لا خلص اللي بوز دحوم. والله كنت بطيرك. هذا الاولى، باقي ثنتين هنا. Okay لا جبتهم. تروح. اوه جبتهم كلهم. Easy. لا. What؟ What؟ اوه damn، وش المرحلة؟ Damn اللون. هذا؟ Room theme is based on Mario underground level، hope you enjoy it. يعني مسوينه زي اذا خش تحت الارض ماريو. ماريو. زي كذا الشكل. يا اخي ذي الثالثة لازم تنط على الحافة، ما ادري شلون. نفس تفكيري والله، نفس تفكيري. اطول مكان وصلت له للحين. لا، اعطيت نفسي عين، اعطيت نفسي عين. لا سلم، تكفى لا تفوت. والله يا عيال انها طويلة قسم بالله تنرفز، تنرفز مرة. لو في checkpoint في الاخير توقع كذا مكان نزولك وعطها. الله عليك، بس خلاص. اما امشي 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 سيده، امشي سيده. تأكد؟ امشي لين اخر شيء، لين اخر شيء، لين الزاوية يمين. حلو. ارم تحتك وروح فوق هذه، وقف فوقها، وقف فوقها، بس وقف. خلاص الحين تعال ماشي بالضبط. اوه إيه، سوينا easy easy، معليش easy. كل واحد يحط طريقته في ال map. والله ينرفز قسم بالله البركر حقه. اوه. وش؟ هذا الحين كم؟ 4؟ 5، okay. 5. لا لا. وش؟ سلوم اقسم بالله انها كريهة. وخر على الفق، شفت شلون؟ والله وخرت. كريهة. والله لفيت يسار بس ماشي. يعني. Okay ضبطت. لا لازم تكون على الطرف الثاني يا دحوم اللي عند الفخ، طرف على اليسار. الله عليك. لا تحمست وضحت ما ادري. لا كل شوي اسويها ليه؟ يا اخي كل شوي. لا تنحاش. والله العظيم اني الف لفه خفيفة بس يطيحني. سلوم بجيب معي impulse ها. امسك امسك، خليك تحت، خليك تحت سلوم. هذا بتوصيل طلبات. الله الله. اخ الفوز بشرف لعبتنا. اي يعني. والله في اي شرف الموضوع. Okay Goomba is Eats you قبل ما ياكل killed. بسرعة قبل ياكلك، بسرعة. Easy. دحولوه. Easy والله. اخر محاولة ما ضبطت عاد خلاص، لان المرحلة مرة سهلة بس ما ادري ليش مو قاعد اسويها، والله ما ادري ليش طولت فيها قسما بالله. دحوم. سويتها؟ يوم قلت اخر مرحلة على طول، اخر مرحلة اخر محاولة easy بعد 7 سنين. This level theme is based around Mario Sky level. ليه؟ ليش ميلة طيب العبيط؟ والله شوف صغيرة مرة. لا يا ايه. طيب ليش حط token في النص ما بقايل؟ الله عليك. حلو. لا والله نطلع عادية قسم بالله زحلقني. يلا نروح شوي. يلا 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 نحن نستطيع، نحن نستطيع. حلو حلو حلو. هذه لازم ناخذ عزم زي قبل شوي. حلو حلو حلو. الله. Might have to jump on the twice on it twice. Okay يعني لازم تنط مرتين عشان، او يمكن لازم تنط مرتين عشان تخلص هذه. طيب خلصناه الحمد لله. حلو حلو. Okay يقول لازم يمكن انك تنط مرتين، فخلنا ننط ثانية. حلو حلو. يلا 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 stage. Bowser just stole Princess Peach. يعني لازم تحمي الاميرة يلد. طيب يا ساتر هذه، يا ساتر فيها skip. حلو حلو حلو. يلا اللي بعده. هذا شلون؟ ساتر. اوه اللي بعده. يا رب ما اطيح، يا رب ما اطيح. حلو. اوه shit. جالاك تكفى، جاني lag قبل شوي. تكفى جاني lag حتى انا تكفى. الله دحوم خلصتها. Stage هنا stage. ايه كيف ارقى فوق؟ اوه حلو. هاي سلوم. اوه لين قراص بدنا نوقف ال speed صح؟ yep. حلو. ساتر. لا والله وصلت دحوم. اوش سلوم. لو امشي كذا يا سيد عادي؟ لا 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 بيشقك اللي فوق، يعني هوش بس اللي فوق هدف. امشي كذا بس هوش اللي فوق. الله عليك. easy دحوم. كفو. خلص ال map. اتوقع اصبر خليني انزل هنا. هلا بليو you got Princess Peach back، يعني انك انقذت الملكة الاميرة قصدي. سلوم اصبر. وش سويتها؟ اقسم بالله اكثر انسان يسوي حركات ايش؟ انا مو خبره بال impulse. هلا سلوم. بالله. فبس هاك مقطع اليوم، انقذنا الاميرة مع دحوم، ويعطيكم العافية جميع المشاهدة، وان شاء الله استمتعتوا ال map والله من ناحية التنويع والاشكال وهذه الاشياء رهيب مرة، فهمتوا؟ ف يعطيكم العافية جميعا، نشوفكم على خير. قناة دحوم بال description، والكود ما في ال description، اشتركوا بالقناة، زر ال like، code ال shop، code ال light shop BSL يعني. سلام.